زي ما نكمل مع بعض النهارده ان شاء الله التبس في اكسل، ونشوف بعض الاختصارات الجديده اللي احنا ممكن نستخدمها عشان خاطر نسهل بيها الشغل بتاعنا. النهارده هناخد اختصار جميل جدا هو الكنترول بيج اب والكنترول بيج داون. الكنترول بيج اب ده بستخدمه ان انا لما يكون فاتح شيتات كتير في نفس الورك بوك كده بقدر اتنقل من خلالها باستخدام الكنترول بيج اب والكنترول بيج داون. فمثلا الكنترول بيج اب لو انا عايز اتنقل للشمال، لو انا عايز اتنقل لليمين بدخل كنترول بيج داون بسهوله جدا يعني. طيب ايه حاجه كمان؟ الحاجه الثانيه اللي هي كنترول تاب. الكنترول تاب ده بقى بستخدمه ان انا بتنقل بين صفحات الاكسل النشطه عندي. لو انا فاتح اكتر من صفحه اكسل وبشتغل بينهم بفتح كنترول تاب عشان خاطر اتنقل بين صفحات الاكسل اللي هو الورك بوك نفسه. تمام، يعني احنا عارفين الالت تاب بيفتح الصفحات النشطه في الويندوز، انما الورك بوك الكنترول تاب خاصه بالاكسل بس. تمام. طب لو انا عندي مثلا جدول زي ده وعندي معادلات موجوده مثلا في كتيره، مثلا في 4 عايز اعرف هي فيها معادلات ولا لا، بضغط كنترول د. كنترول د بيقول لي ان في فعلا معادله في الاف 4. طب لو انا مثلا عملت هنا اوتوصم كده وجمعت الخانات دي وجيت برضو على البي 4 وقلت كنترول د، هتلاقيه محدد لي، بص محدد لي ان في معادلتين 2. طب لو انا كتبت هنا مثلا اي رقم بايدي كده ماشي تمام، وجيت قلت على مثلا السي 4 ايه المعادلات الموجوده عندك هنا، هتلاقيه علم لي على ال 14 2. طب انا ممكن تقولي لا ده ممكن يتنقل يمين او شمال، لا لو انا ضغطت على كنترول د تاني هيقول لي ايه؟ نو سيل وير فاوند، لان انا مش لاقي خانات تانية بيدور عليها الاكسل. ليه؟ لانه بيدور على المعادلات بس، يعني مفيش معادله مربوطه بالاف. تمام. دي ببساطه خالص ان انا اقدر اشوف اي خانه انا او اي خليه انا فيها، ان انا اقدر اشوف ايه المعادلات اللي فيها. ده كنترول د، حاجه بسيطه جدا. طيب هناخد برضو هنا، احنا هنا عندنا المبيعات لحاجه معينه، انا عايز اعرف المتوسط بتاعهم. طب انا مثلا ممكن اقول هنا ان الافريج مثلا ده، هنقول بالافريج بتساوي ايه؟ الافريج في معادله الافريج بتساوي ادي افريج، وهنحدد دول كده ونعمل ايه؟ اف 4 عشان خاطر نثبتها ونقفل القوس ونعملها. تمام. الافريج هنا كام؟ 5816. حلو جميل جدا. طب انا عايز اعمل بقى ايه؟ عايز اعمل شرط للكلام ده، عايز اعمل شرط، عايز اوضح الكلام ده في شرط عندي. او ما انا جاي اعمل كده واعمل ايه؟ انسيرت شرط مثلا كده ماشي تمام كده، انا عندي شرط. طب انا عايز بقى الافريج جاي كده في كل خليه، في كل حاجه جاي الووتر والافريج الرز والافريج والكلام ده. انا عايز الافريج تيجي واحده بس، بقوم جاي ببساطه خالص محددها كلها، اتاكد ان هم اتحددوا كده. بعدين بدخل على تشينج شارت تايب وباجي عند الافريج هنا بختار هنا بخليها ايه؟ لاين، بخليها لاين، بضغط اوكي. شوف ظهرت كده معايا الافريج هنا ان هي خط بسيط بيتخلل الاعمده. دي بتفيدني ان انا اعرف الافريج واصل لفين بين كل الاعمده. تمام. ننزلها بس كده عشان خاطر نحطها جنب المعادله بتاعتها ماشي، ونرفع الاكسل كده وتيجي هنا جنبها. طيب جميل جدا. طب انا مثلا لو غيرت حاجه هنا مثلا دي خليتها 5000، هتلاقي هنا ايه؟ ده اتغير، واللي في شرط في نفسها الخط رفع. لو انا مثلا خليت دي 2000 اتقلل الافريج ونزل الخط بتاعها. فدي ان انا بستخدمها ان انا اوضح الافريج على التشارت بصوره ثابته. حاجه جميله جدا بقى احنا هنشوفها النهارده في الكوبي والبيست. لو انا مثلا عندي مثلا خليه هنا كتبت مثلا عبد القادر، وهنا عايز انقلها الناحيه، عايز انقلها في اي خليه، بقوم جاي اعمل كنترول سي واعمل كنترول في وهنا كنترول في. طب لو انا مثلا كتبت عبد القادر تحتها مثلا 1000 وجيت اعمل كنترول في، ما بتتنقلش. ليه؟ لان خلاص انا ما دام كتبت بعد الخليه او عملت حاجه بعد الكنترول في، خلاص الخليه بترجع تاني اللي هي التحديده دي اللي هو نشاط الخليه اللي هو ده المربع المتحرك ده ما بيكونش شغال. طب ازاي ان انا اقدر اثبت الموضوع ده، او ان انا عايز مثلا هنقل حاجات كتير فعايز ارجع لها على طول؟ ببساطه خالص بعمل كنترول سي زي ما احنا عاملين كده، وبدخل هنا بيجي لي حاجه اسمها كليب بورد، واقوم جاي ضاغط عليها
وباينه لي كده عبد القادر اهو. تمام كده بقت ثابته. باجي على الخانه اللي انا عايزها اقوم جاي داخل هنا وكاتب هنا، ضاغط على تكتب لي عبد القادر على طول هنا، عبد القادر على طول. طب لو انا جيت كتبت مثلا، نرجع تاني نكتب هنا 1000 ماشي، وجيت هنا وقمت جاي هنا وقمت جاي رايح ضاغط على الكليب بورد، خلاص كده الموضوع انتهى. تتنقل عادي براحتها خالص من غير ان انا احتاج ان انا اعمل كنترول سي وكنترول في تاني من اول وجديد. فدي بتسهل عليا لو انا بنقل حاجات كتير جدا في الشغل بتاعي. نروح بقى للحاجه التانيه اللي هي الاوتو فيل. ان انا مثلا عندي مقاسات معينه مثلا زي اس وام وال وكلام من ده، وعايز اعمل لها بدل ما اقعد اكتب مثلا المقاسات من اول وجديد، بعمل لها ايه؟ بعمل لها حاجه اسمها اوتو فيل. ان انا مثلا زي مثلا لما تيجي تكتب مثلا 1 2 1 و2 دي، لو انت جيت عملت حددتهم كده وعملت كده بتيجي معاك التوت. لو انت كتبت مثلا 1 2020 جت معاك يناير 2020. لو انت جيت عملت كده هتلاقي جاي معاك فبراير ومارس وابريل ومايو. احنا عايزين نعمل حاجه زي دي بس للكلام المكتوب ده هنا. كل اللي بعمله بخش هنا على الفايل، وبعدين على اوبشن، وبعدين على ادفانسد، بعدين بنزل تحت خالص كده، بنزل تحت خالص حاجه اسمها edit custom list. هتلاقي هنا مكتوب فيها حاجات كتير. فانا بكتب مثلا عايز اعمل اس و ال اس وال واكس ال وميديوم واس اس، اي كلام يعني. وبعدين كده على حسب الحاجه اللي انا عايزها، وبعدين بعمل لها اديت ماشي تمام. فانا جيت انا قمت جاي كاتب هنا مثلا واضغط اوكي. بضغط انا مثلا هنا اس وعملت هنا كده، وجيت اشد الاس دي كده، هيجي لي بقى ايه الكلام اللي انا كتبته ال والاكسل. دي بتساعدني لو انا عندي خانات ثابته انا بحددها، ان انا بعمل بس بقى ادراج كده بتقوم جايه معايا على طول. تمام. وبرضه زي ما قلنا ان الحلقات دي مش هتبقى طويله، هنكتفي بالقدر ده النهارده، وان شاء الله في الحلقات الجايه هنكمل مع بعض التبس في الاكسل، ومعانا اختصارات كتيره وشغل كبير جدا على الاكسل. اتمنى الحلقات تكون بتعجبكم، وما تنسوش تدعمونا بشير ولايك وسبسكرايب. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.